خاصك شي حاجة؟ ما خاصنا والو الحمد لله. وغادي ندير هنا دار ديال الكلب، وهنا غنديرو مع الطف. دار الكلب؟ غادي ندير شي كلب هنايا. ودير شي دار شي ثعبان، شي ثعلب، شي سباع. انا الرباط. الا حليتي باب الكلب حل باب الحيوانات الاخرى. لا غير كلب، غنجيب كلب شي مالينوا زوين. ما كفاوكش هاد الكلاب الطالة كاملين. لا زوينين الكلاب، لا زوينين. اللي فيا يكفيني، غنزيد انا الكلب عادو كبير. انا غادي نهجر، غيبقى جاري عليا هنا. ما يجريش. اش غيجري عليك؟ وفي والله ما يجري. اش من وفي؟ غيولي بيك الا وكلتي. لا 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 لا. هو ماشي بحال بنادم، توكلو كيعقل عليك لا يعقل عليا ما يعقلش. مخلص. انا حيره في راسي. انا معاك بابا، جيب لك كلب، الكلب مزيان. فوق ما نسيق لتحت، الا غسلت الماعن ما نخمل ما قادراش، يزيدني كلب عاد. دار كبيرة. اييه. تبغيني تماره، انت كتبقى تقطعني، كتشوفني كنخدم الشغل، كتنوض تعاوني، واخا ما تكونش فيك كتكون غير تماره وتجي تعاوني وكنبقى فيك. انت والله شي ناس فيه والله ما. دابا حنا عايشين لكن خاصك شي حاجة؟ ما خاصنا والو الحمد لله. حاسس بان الحياة ناقصه؟ لا. قلنا ناقصه ناقصه الكلب. نونسوا بعضياتنا حنا نونسوا. صافي الكره يمشي شي بحال هذا. لا اصلا هو الحياة زائد ناقص. لا والو ما نبقاش فيك انا. لا لا مازال ما بقيتش فينا، عاود نحولوا واحدة اخرى. ماليش خاطر، دغيا كنستسلم. ماليش خاطر. خاطر عاوتاني ماليش خاطر كاع. بحال اي حاجة الا الكلب. تماره والوساخ وكنغرقوا بالريحه. مسكينه. غلباتني. هادشي تعالوا خذوا ما تجيبش الكلب. شنو الراي ديالي؟ اللي كاين. بس انا كنت نجيبو. على داك الراس البوسه. الا كان القرع بفلوسو راه داك الراس البوسه. دابا هذا قرع بلا فلوس كيفاش نديرو؟ والله الا ضربني ندور. ولكن يسهل الله.